الله يبارك. خاوتي Audi R8 Spyder يا محاينك يا حبيبي، هذه V10. صلي على رسول الله تربح. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. RS خويا R8، راني نقول لك مش حتقدر تغمض عينيك. هذه خاوتي ندوروا عليها بشوية يا خويا. R8 خويا السعر ما فيهاش، بصح انا نعرف السعر تاعها. السعر تاعها 123 الف اورو. شفتو قبل 6 شهور ولا؟ شوف شوف، والموتور خويا V10. ليك ليك ديك التفاصيل حبيبي، ليك يا حبيبي خويا. شوف شوف يا ودي، مذنب يا ودي، كوكب قلنا. حسرة يا حسرة على، شوف يدي قد منها، شوف شوف يدي قد منها، شوف هذه العفسة قد منها. شو راني داير دبزه، قيش ثلاثة دبزات يا محاينه، وعندها زوج عمي ما عندها. هذه تخرج النار يا حبيبي، النار والانتصار يا R8. هاي خطر لقيتها مفتوحة، والله لقيتها مفتوحة. شوف شو الموتور يا حبيبي قد منه، شوف باش يتنفس الموتور. شوف تاع الزيت هاوليك، شوفوا راهي تاع الزيت، شتا باش يتنفس الموتور. نص طوموبيل والنص الاخر كاع موتور خويا، نص كاع موتور وشوية تاع طوموبيل. الاخضر افتح، بسم الله. اويه، المهم هذه خاوتي قلنا ولوا الفيديوهات تاعي الاولين تلقاو باللي هذه خاوتي 123 الف، 140 الف، على حساب شحال ماشية وعلى حساب العام. صح كوكب، ان شاء الله ربي يرزقنا الحلال. وحده كيما هذه تفرح بها ماشي نسيبتك، تفرح بها القارة الافريقية. تخاف برك تشريها ويضربوك بعين تاع شي ميت. الله يسترنا. Audi A1 يحبوها النساء، هذه صغيرة و stark، معناتها قادره، موتور تاعها زبدة والسعر تاعها متوسط 27 الف اورو، 95 PS. moteur تاعها قلت لك صغير، A1 essence، شابه 2024 هاي ليك. وكاينه A1 ثاني قدامها 27 الف اورو. باش ما نقعدوش نعاودو خاوتي نباكليو، نروحو ل A3 46 الف اورو. وياه على 46 الف، بيتو تاكلونا ولا واش؟ الله يبارك. المهم ال Q2 هذو انا صورناهم من قبل. Q2 خاوتي هذا 46 الف 2024، وهذه 50 الف ثاني 2024 essence. دنيا مدنيا، الحياة حلوة. بصح خاوتي نختموا بهذه الطوموبيل ان شاء الله. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. اضرب الله دعم خوك وصلي على النبي تربح، ونتلاقاو ان شاء الله في سيارات اخرين. كاينين من هي السيارات لكن خاوتي كاع فوق 50,000. معناتها خاوتي حنايا نحتاجو، انايا ما انا شخصيا ماذا بيا كي ندير فيديو نفيد خاوتي، معناتها نفيدكم وتولي الانسان ماذا به يجي يشري. مثلا كيما هذه تاع فرايبورغ، هذه تكتبها يقول لك وين وراني، تكتب اودي ولا فوكس فاجن ولا سكودا. المهم هذه هي، ربي يعطيكم ما تمنى وربي يحفظكم ان شاء الله. نلقاو طوموبيلات زينين جاني من هيه كاش ما ننفعوكم ان شاء الله. المهم انت اضرب الله كدا عند خوك وصلي على النبي تربح.